بعد ما اشتغلنا مثل ما قلنا رح نروح ونرجع لحد ما نوصل نخلص غرز الكم تبعنا بالدروب القصيرة. مثل ما شايفين صار معي بهالطريقة، اتشكلت معي البلوفر. هلا وصلنا نحن هون عند غرزتين الرجلان مثل ما شايفين. خلصت هيدا الدرب ورديت رجعت بالطرف الأمامي، وصلت عند غرزتين الرجلان. هلا بدي اضيفهم معنا. هلا يعني لسه ما خلصنا نحن غرز الدروب القصيرة. صفي عنا رح اخد غرزتين الرجلان بهيدا الدرب، وبالدرب اللي بعده رح اخد 4 غرز من الطرف الامامي. هلا مثل ما قلنا وصلنا عند غرزتين الرجلان، مشان هيك رح اعمل اول شي اضافة مخفية. واشتغل غرزتين، ورح ارجع اعمل اضافة مخفية مرة تانية. هيك نحن حنكون خلصنا دروب الإضافة تبعاتنا. يعني هلأ صار عنا من كل الأطراف عم نعمل إضافة من تبعات الركلان. هلأ رح خلصنا هون، عملنا الإضافة. هلأ رح أدير على الطرف الخلفي واشتغل الطرف الخلفي كله لحد ما أوصل عند غرزتين الرجلان اللي بالطرف الثاني تبعي. بعد ما وصلنا على غرزتين الرجلان تبعنا مثل ما شايفين، رح نشتغلهم، بس هون رح نعمل إضافة هلأ حاليا. لا ما عم نعمل إضافة، رح نشتغل غرزتين ونرجع ندير الطرف الخلفي الأمامي. هلأ رح نعمل هلأ هون الإضافة المخفية، حاشتغلها. رح نشتغل غرزتين ونرجع نعمل إضافة. هيك بهالطريقة كون اشتغلنا نحن هلأ الإضافة على الطرفين. هلأ رح نشتغل غرز الكم. هلأ وصلنا هدول غرزتين بعد الغرزة اللي ضفتها، غرزتين الرجلان هدول تبعات الطرف الأمامي والطرف الخلفي. هلأ رح نشتغل غرز الكم. هذا حيكون عندي آخر دور. رح اشتغل فيه. رح اخذ هلأ كمان 4 غرز من الطرف الأمامي. هاي هلأ هون خلصنا غرز الكم، هدول غرزتين الرجلان. رح اضيف غرزة مخفية. شلون نضيفها؟ سحبت الخيط وعم فوت الإبرة بهيدا الطرف هون، نسحب الغرزة، نشتغل غرزتين عدل، نرجع نسحب خيط، نضيف غرزة. هلأ شايفين هون ما عم يطلع عندي فراغ، وبشغل بالإيد محل الإضافة وقت بعمل الإضافة بهالطريقة هاي. رح نشتغل الطرف الخلفي. هلأ أنا رح طبق الموديل تبعي على الطرف الخلفي. هلأ كنا اللي بحب يطبقوه من فوق كمان بيكون منيح، بس أنا هلأ حاليا رح طبقه من هون. رح اشتغل غرزة مقلوبة من بعد ما ضفنا، رح نشوف كم وحدة بصير. 1 2 3 4. تمام، عدل مقلوب. 1 2 3 4 مقلوب، 1 2 3 4 مقلوب. تمام، 1 2 3 4 مقلوب، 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 1 2 3 4 ومقلوب. رح يصفى عندي وحدة عدل وحضيف تنتين، مو مشكلة. هلا اشتغلنا غرزة مقلوبة. تمام، لأنه عم نوصلها 1 2 3 4. اشتغلت 4 عدل، وحدة رح اشتغلها مقلوبة. هلا هيك الدرب تبعي 2 3 4 عدل، وحدة مقلوب. 4 عدل ووحدة مقلوب.